انا في عديد المرات انا نطلب منه، نقول له حتى بوجود الخلافات، وقد تكون فما الخلافات هذه وعادي، بوجود الخلافات قلت له اجا نعملوا حتى صوره مع بعضنا اللي احنا مؤسسات الدولة واقفة مع بعضها، رئاسة جمهوريه، رئاسة حكومه، رئاسة برلمان، خلينا الكلنا نعملوا صف موحد في مجابهة هذه عبارة حرب، هذه عبارة حرب. فكان يرفض ويسوف ويرفض حتى مجرد انه يعطي خطاب ايجابي انه مؤسسات الدولة واقفة مع بعضها. يعني تتحدث عن صوره، يعني صوره. حتى صوره، حتى مجرد صوره، حتى مجرد صوره وبعدها خطاب ايجابي قول مؤسسات الدولة تشتغل مع بعضها يدا واحدة لمجابهه. لا، هو كي يخرج باش يسب الناس الكل، باش ينعت الجميع بالمتآمرين وبالجراثيم وبمعناها عبارات ما انزل الله بها من سلطان، فيها حتى اسفاف من الناحية الاخلاقيه. راهو كي انت تنعت كل الناس بالفساد راهو هذا حتى من. طيب، هذا الخطاب الرسمي امام الشاشه، خطاب داخل المكاتب؟ داخل المكاتب يسوف. هو كيف يوسف؟ اعطيني مشهد حجتيه معاه. اي، يقول لك به. اي به، والا يقول لك المتآمرون ورد بالك منهم، وهما راهم باش يفجروا الدولة من الداخل، والخطاب هذا من النوع.